بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة والإخوان، مرحبا بكم معنا في حصة أخرى جديدة. وكما عودتكم وكما بدأنا هذه السلسلة من الدروس، سوف نتابع اليوم بدرسنا الجديد، هو درس عن les verbes être et avoir. بسم الله، نبدأ. être être et avoir. être et avoir هاد جوج ديال لي فيرب عندنا في اللغه الفرنسيه سون فريمون تري كورون. دائما تيكونوا هاد لي دو ديال لي فيرب دائما كنشوفوهم كنخدموا بهم، ولكن ما كنعرفوش اشنو الدور ديالهم هنا وشنو الدور ديالهم في جمله اخرى، اشنو الدور ديالهم في هذه الجمله وشنو الدور ديالهم في جمله اخرى. هنا يكونون يعني مجرد فعل عادي، verbe ordinaire. كيكونوا ليا مجرد verbe ordinaire comme n'importe quel verbe et constitue le pivot de la phrase. Par exemple, le verbe avoir peut avoir plusieurs sens. Par exemple, ناخذ un exemple. Le maître est là. Le maître est là. C'est quel verbe? C'est être. être. إذن نمر إلى avoir. نضع جملة أخرى أو مثال آخر عن le verbe avoir. إذن le verbe avoir est transitif direct. d'accord. هو transitif. عقلتوا على les verbes transitifs اللي كنا نشرحوا فيهم. les verbes transitifs من بيناتهم avoir. كيفاش يمكن ليا نقول على أنه راه verbe transitif؟ s'il signifie que le sujet possède l'objet désigné par le COD. Par exemple, Mina a une belle jupe. Mina a une belle jupe. إذن هنا عندي le verbe avoir. إذا هنا شفنا ملا أساس دي فيرب أوردينير. نمر وغادي نشوفهم كيفاش كيخدموا لينا دي فيرب. هاد لي دو فيرب كيكونوا أوكسيليير، ما تيكونوش ليا دي فيرب، تيكونوا أوكسيليير يعني مجرد ملحق ديال شي حاجة حنا غادي نشوفوها بالتفصيل. إذا تابعوا معي، ما تنساوش جيم، ابوني، كومونتير، بارطاجي، دخلوا abonnez-vous, soyez les bienvenus. نتبعوا. إذن عندي لو فيرب être et avoir ملي تيكونوا verbe ملي كيكونوا auxiliaires, quand ils sont auxiliaires. verbe auxiliaire ou bien auxiliaire. إذن les verbes être et avoir fonctionnent aussi comme des verbes auxiliaires. Ils servent alors à conjuguer un verbe en s'associant au participe. إذا هنايا أشنو قلنا؟ الشرح ديال هاد القاعدة شنو هو أنه باش كنعرف هذا راه جاني أوكسيليير ملي كيكون معاه فيرب، ملي كيتصرف لي بحال ملي باختصار بحال ملي كيتصرف لي في باسي كومبوزي، كنعرف ديك الساعة راه عندي هذا أوكسيليير وهذا فيرب. داكوغ. ملي كيكون
نقول مثلا exemple. هذا لو 1 هذا لو 2 voilà le 1. Exemple 1. Vous avez gagné. Vous avez gagné. إذن هنا لا فراز l'exprimer sentiment. إذن حطوا ليها exclamation. إذن vous avez gagné. Vous avez gagné. avez هو l'auxiliaire وهذا هو لو فيرب. تبع معايا وشوف معايا مزيان الله يرضي عليك. هذا كله كنسميوه فيرب. هذا auxiliaire وهذا participe passé. وهذا كلهم بجوجهم كنسميهم فيرب. اذا تا يكونوا بجوج هذا نسميهم لي فيرب. الا بغينا نشدوه غير هو بوحدو هذا تابع بارتيسيب باسي هذا تنسميو ان اوكسيليير. داكور فهمتوني. اذا هنا شفنا مع افوار. ناخذ ان اوتر اكزومبل ديال اتر. nous sommes endormis. Nous sommes endormis. إما الأس إما الأس ديالت الحساب نو. إذن nous sommes قلنا هو l'auxiliaire و endormi participe passé. إذن هادو بجوجهم كنسميوهم هما لو فيرب. كنتمنى هاد الحصه تكون عجباتكم تكونوا استفدتوا معنا فيها شويه. راه عارفين كاينين الدروس كتير في الانترنت وكاينين ولكن المهم اللي طاح في القناه تتفسر لك بالدارجه شنو فيه الا تابونيتي واستفدتي وفتي ما عرفتيش الخير فين كاين. اذا كنتمنى الدرس يكون نال الرضا ديالكم. إذن والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن